السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم عمر. اليوم جاي بكم كيف تاخذ بطاقة legendary بأسهل طريقة. أسهل طريقة ما شفتك حياتك، يعني الطريقة السهلة مرة. أول شي بدون لا تفتح صناديق، أول شي لازم تخلي هذول كلهم فارغين أو ما في داعي. دوس هاي المساعدة والدعم، تدوس والله وينها البطاقات وصناديق، بعدين تمشي لا بتدوس طلب بطاقات التبرع، يعني تدوسها وتكتب لهم، تدز لهم ايش كانت، يقولوا لك تدوس نعم او لا، انت تدوس. وبعدين سجل حساب، سجل قصدي ايه، سجل حسابك، سجل البريد الالكتروني مالك، بعدها اكتب اسمك وحط اي صورة. مثل انا سويت لهم، كتبت لهم انا بحاجة الى بطاقة legendary، ارجو ان تكون البطاقة رائعة واسمي CR7. نشرت لهم هاي، انا ما اريدها اصلا، يعني بكيف ينطوني. بعدين كتبت اتمنى ان يتحقق حلمي. لما تكتب تستنى كم يوم، كم ساعة قصدي، يمكن انا غدا راح ينطوني، ايوه يا اما غدا يا اما بعد اسبوع. اذا ما انطوني غدا بعد اسبوع يمكن راح تصل الرسالة، يا اما راح ينطوك يا اما راح يكتبوا لك للاسف لا نستطيع اعطائك legendary. والله ما اعرف، بس طلعت لي ابن عمتي، ابن عمتي سواها وما طلعت يعني لأنه بس اللي واصلين arena 7، يعني بس تقول هذا الشي، بس اللي واصلين arena 7، يعني اللي بعتهم بس 6 ما يقدرون يسووها. انصحكم من تقلدون هاي استراتيجية. اول استراتيجية، استغفر الله ايش سويت، اول استراتيجية اريدكم تقلدوها هي هذه. هاي اول شي قلدوها، تتكون من بطاقة من musketeer، برابرة مميزون، ساحرة، وجامع اليكسير، goblins، بربيل forest، و zap. هاي اول استراتيجية، هاي ما لكم منها، هاي اصلا كذا. ثاني استراتيجية قوية، بس طبعا انصحك ما تستعملي، بس اذا كان مالك ال mega minion 5، تكون عبارة عن امير وعملاق و zap و mega minion او prince، giant، zap، mega minion، وبعد اسمه مفجر، برميل غول، inferno، وسهام. هاي الاشياء تستخدمها وبس. بس ما بدي ارجع استراتيجيتي الاصلية. Yep، هاي اذا عجبكم المقطع لا تنسوا تضغطوا like و subscribe، واخر كلمة peace.